اخوان، بزاف الناس كيصردوني message: خاي هشام، دعي معنا، دعي معنا، دعي معنا. وانتم كتعرفوا الاخوان، ما كاينش يدعي مع كلشي. واليوم ان شاء الله جيت ندعيكم واحد المقام غرت الكعبة مباشره. غندعي معكم كاملين، واي واحد غندعي معاه من القلب اخوتي. اقسم بالله العظيم غندعي معكم من القلب من هذا المقام الشريف. واي واحد غندعي معاه، كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يوفقه ويحقق له هذه الامنيات اللي غنقول له دابا. المهم الاخوان، انا كندعي معكم هذا المقام. اي واحد في بالو شي حاجه، الله ييسر له الامور. اي واحد في بالو شي حاجة او شي حلم، الله يوفقه في حياته. واي واحد عنده الوالدين ديالو مراضين، الاب ديالو، خاه، الام ديالو مريضه، الله يشافيها من هذا المقام، الله يشافيها والله يعطيها صحتها. واي واحد مات له الاب ديالو او الام او افراد العائلة ديالو، الله يرحمه برحمة الله والله يدخل عليه الرحمة والمغفرة والله يرزقه الجنه. واي واحد مريض او عنده شي حاجه، الله يشافيه. واي حاجة كتبان لك اخاي، الله يحققها لك، ونتمنى لك غا النجاح في الحياة والتيسير ان شاء الله باذن الله. واي واحد في شي عمل، الله يوفقه. اي واحد جالس من الخدمه، والله كنتمنى الله عز وجل يوفقه في الحياة ديالو ويخدم على راسو. واي حاجة في بالكم الاخوان، الله يسهل عليكم، وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله باذن الله. والله اخوتي كندعي معكم من القلب هذا المقام الشريف، وكنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. الله يسهل عليكم الاخوان، الله يسهل عليكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.